بقول لك ايه يا حاج، كنت عايزه اكلمك في حاجه كده. قولي يا ولية وفضفضي. عالدغري الجو حر وحر موت كمان. وايه الجديد يا ولية؟ طب ما احنا عارفين ان الجو حر، هو عندك انت لوحدك؟ ما عند الناس كلها. عالدغري انا كنت عايزه تكييف. تكييف؟ مش لما تعرفي تنتقيها الاول يا ولية؟ وبعدين احنا حمل التكييف، هو احنا معانا فلوس للتكييف؟ بقولك ايه، عالدغري لم شنطة هدومك وروحي اقعدي عند امك يا اختي عندها تكييف. طول عمري بختي مايل مش زي بقيه النسوان. بس خلاص انسدي، هعملك اللي انت عايزاه. بجد والله هتجيب لي التكييف؟ قولي يا باسط هتلاقيها هاست. يا رب يجيب لي حاجه كده قد 3 حصان. ايه ده؟ هو ينفع يا حاج افتحه وابص عليه؟ ايوه طبعا يا ولية، انزلي افتحيه، امال انت هتفضلي واقفه لي فوق السرير كده زي فرقع لوز؟ يا حلاوه يا ولاد، انا فرحانه بسم الله. يا حزني، بقى هو ده التكييف يا راجل؟ يا هبله يا عبيطه، ده انا عايز مصلحتك، دي احسن من التكييف. التكييف هيقعدك في مكانك ويأيدك، انما دي تاخديها بقى وتلف وتور في قلب البيت. على فكره دي بالشحن. عوض عليا يا رب، عوض الصابرين.